تعالوا نطبخ رز احمر على الطريقة العراقية ويا معلاق. بالمعلاق راح اخلي بصل، فلفل احمر، فلفل اخضر، هالبينو، ثوم، سويتهم كلهم شرائح. من غيرك ما بدي يا حبي يا عمري، خليك حادي يما يما يما. التمن الاحمر اكو عالم تقطع بصل وطماطم وتطبخه، انا ما راح اخلي بيه شي غير بس دجاج، مي، ملح، معجون. وهسه راح انزل كل الشغلات اللي قطعتها على مود يتحمصون سوية. راح نخلي ملح الاسود، وراح اضيف عليه عصرة حامض ليمون. دبس رمان اختياري، اني راح اخلي رشة خفيفة. هنا موعت ماجي ومعجون، ملح، المي. شوفوا لي جمال الرز. جهز الاكل. By the way، سويت سلطة على السريع. So good.